السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احوال طيبه وفي صحه جيده. مرحبا بكم في عالم شيماء، عالم الوصفات الاقتصاديه والسريعه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بسيطلات على شكل بريوات كيجيو مالحين وحلوين، كيجيو زوينين وبحشوه رائعه وسهله وبسيطه. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو بالمقادير. بالنسبة للمقادير عندي هنايا كيلو ديال لدن او لا برا ديال الدجاج. ممكن تستعملوا جناح او اي او تستعملوا الدجاج يعني كامل ومن بعد تنقيوه. عندي هنايا واحد 4 د الحبات كبار ديال البصله. بالنسبه للتوابل او العطريه عندي سكينجبير، الملحه، الابزار، الخرقوم، وواحد الطامه ديال البنه ديال البكري، كذلك واحد شويه ديال القرفه. عندي هنايا الحامض مصير، خديت غير ديك الدخلاني ديالو فقط، يعني قطعته قطع صغيره وغادي نضيفو للحشوه. فبالنسبه لهنايا واحد الاناء عفوا واحد الطنجره غادي نوضعو فيها ديك البصله. فبالنسبه هنا من الاحسن خذوا شي طنجره تكون ما كتلصقش، فانا هنا استعملت في الاول هاد الطنجره، من بعد راني غادي نبدلها لان لقيتها كتلصق ليا. فاستعملوا شي طنجره اللي تكون ما كتلصقش ليكم. فكما شفتوا وضعت ديك البصله اللي شلطتها يعني رقيقه، وغادي نوضع فوق منها هذاك الصدر ديال الدجاج، اولا كما قلت لكم فممكن تستعملوا حتى يعني دجاجه كامله اولا نص ديال الدجاج، ومن بعد ما كيطيب غادي تنقيوه من العظيمات. انا هنايا فضلت اني ناخذ لابرا ديال الدجاج الاحسن. ضفت التوابل اللي عندنا. فبالنسبه للتوابل فكانت عندي معلقه ديال الابزار، معلقه ديال السكينجبير، ومعلقه ديال الخرقوم، ونص معلقه ديال القرفه، وواحد الطامه ديال البنه كتعطينا مذاق زوين هاد الحشوه ديالنا. هنايا ضفت واحد شويه ديال الزيت، وغادي نخلي المكونات كاملين نخلطهم مع بعضياتهم. كذلك ضفت ديك الحامض مصير اللي عندنا، غير ديك الدخلاني ديالو قطعته قطع صغيره وضفته لهذا الخليط هذا. غادي نخلي المكونات تشحن مع بعضياتها. فضروري هنا تكون البوطه خليوها اولا النار تكون مهيله ما تكونش مجهده، اولا باش ما تحرقش لينا ديك الحشوه اللي عندنا. فكما شفتوا فما ضفت لا ما لا حتى شي حاجه. كما كنعرفوا ان البصله كتطلق ديك الماء ديالها. غادي نخليوها على نار مهيله ومره مره نحركوها حتى غادي طيب لينا. فهنا كما كتشوفوا انايا كما قلت لكم راه لقيت ان ديك الطنجره بدات كتلصق ليا، فوضعت ديك الخليط ديالي في واحد المقله اللي ما كتلصقش وغادي نخليه كيطيب. فهنايا كما كتلاحظوا ان ديك البصله ديالنا اولا ديك التغميره ديالنا تغمرات مزيان، يعني ما بقاش فيها الماء. هنا صافي ديك الدجاج اللي عندي طاب، غادي نحيدو باش غادي نفرتو، وغادي نخلي هاد التغميره طيب مزيان وتعسل ما امكن تولي معسله زوينه. فكما كتلاحظوا هنايا من بعد ما كنلاحظ ان ديك الزيت بدا كيطلع ليا على فوق من ديك التغميره، غادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال السكر باش غادي تعسل ليا ديك البصله، اولا ممكن تضيفوا واحد المعلقه ديال العسل الا كان كيتوفر عندكم العسل غيكون احسن. وغادي نخليو هاد التغميره كتعسل مزيان. فكما كتشوفوا مره مره غادي نبداو كنحركوها ونخليوها حتى تطلق الزيت ديالها مزيان. فهنايا كاين اللي كيضيف البيض، فانا كنضيف البيض في حاله ان ديك البصله بقى فيها الماء اولا بقات ميه بزايد، فغادي نضيفوا البيض. فانا هنا ما غادي نضيف لا بيض لا حتى شي حاجه، فقط غادي نخلي هاد التغميره كتشرب مزيان. فكما شفتوها من بعد ما تعسلات يعني نشفات مزيان مزيان من الماء اللي كان فيها. كذلك ديك الدجاج قبضته وفردته قطع صغيره، ومن بعد غادي نعاود نضيفو لديك البصله اللي عندنا.
غادي نضيف له هنايا واحد شويه ديال الربيع، لان كما كتعرفوا فانا ما ضفتش الربيع في الاول، فحتى الاخير غادي نضيفو طري يعني غير واحد شويه وغادي نحركو. هاد الحشوه كتجي رائعه بزاف، فقط غادي نقول لكم ردوا البال شويه من الملحه، ما تكثروهاش. هنايا غادي ندوز للكاوكاو. هنايا خديت انايا الكاوكاو اللي حمرته وقشرته وطحنته، فممكن تستعملوا اللوز على حسب اللي كيتوفر لكم. انا فقط اكتفيت بكاوكاو. خديت تقريبا واحد 250 غرام ديال الكاوكاو اللي حمرتها كما قلت لكم وطحنتها، يعني ما خليتهاش ما طحنتهاش ملينه كما كتشوفوا راه مهرمشه. ضفت لها واحد المعلقه كبيره ديال القرفه، ما يعادل 2 معالق صغار. هنايا فبالنسبه لكم عندنا 250 غرام ديال الكاوكاو، فممكن نديرو 125 غرام ديال السكر كلاصي، يعني نصف الكميه ديال الكاوكاو. انايا ما درتش نص ديال الكميه، درت قل لانه ما كتعجبنيش الحلاوه بزاف، فاللي كتعجبو الحلاوه غادي يدير نص الكميه ديال الكاوكاو. يعني درتو نص كيلو غديري 250 غرام، وهي كذلك غادي. هنا غادي نضيف واحد القطرات من الروح ديال الزهر، فكيعطي واحد المذاق زوين بزاف لهاد الكاوكاو، كيعطي واحد النكهه زوينه في هاد الحشوه، رائعه بالنسبه للناس اللي كيعجبهم طبعا الروح ديال الزهر او الرائحه ديال الزهر. فانا من المحبين الرائحه ديال الزهر، كتعطي واحد المذاق زوين بزاف. فإلا ما عجبكمش فتقدروا ما تضيفوش. هنايا غادي نبدا كنعمر البريوات ديالنا. فبالنسبه للبريوات ديالنا فانا في الاول استعملت هاد الطريقه، يعني كنت كناخذ كميه من الحشوه المالحه، كنضيف عليها كميه من الكاوكاو يعني الحشوه الحلوه، وكنطوي البريوه ديالنا على هذا الشكل هذا، يعني الطي ديال البريوات العادي كما كنعرفوا كاملين. كما ممكن تستعملوا الطريقه الثانيه ديال الخدمه. بالنسبه للطريقه الثانيه هو اننا كنخلطوا ديك الحلو مع المالح، كنخلطوهم في واحد الاناء مع بعضياتهم حتى كينسجموا مزيان، عاد كنعمروا بهم البريوات. هو راه كيكون نفس المذاق، يعني نفس الشكل ديال البريوه، فقط هو اننا ملي كنعضوا البريوه بالنسبه الاولى كنلاحظوا ديك الطبقه الاولى ديال المالح والطبقه الثانيه ديال الحلو تماما بحال البسطيله. بالنسبه لهادو اللي كنخلطوا يعني الحلو مع المالح راه كيبقى نفس المذاق، ولكن فاش كنعضوا يعني ما كنلاحظوش ديك الفرق ديال الطبقات. هذا هو الفرق اللي كاين. غادي نستمر بحال هكا في الطي ديال البريوات، فانا استعملتهم متوسطين، ما يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغيورين بزاف عاوتاني، لان كما كنعرفوا البريوات كنستعملوهم في رمضان، يعني ما كناكلهمش بوحدهم، كتكون المائده عامره بزاف ديال الحوايج، فمن الاحسن ما نديروهمش كبارين بزاف، لان كيكون يسكن نوع من هنا ومن هنا، يعني عطا جوج في البريوه كتجي هي هذيك الله يجعل البركه. غادي نستمر بحال هكا حتى غادي نسالي هاد الكميه اللي عندي كامله. فبصراحه هاد الحشوه كتجي زوينه بزاف وسهله، كدير لينا اولا كتعطينا كميه ما شاء الله كبيره ديال البريوات. كما قلت لكم كتعطينا ما شاء الله كميه كبيره ديال البريوات. كان الا بغينا نحتفظوا بهم في الكونجيلاتور كما كتشوفوا كنستفهم في واحد البلاطو اللي مفرشه لواحد البلاستيك غذائي، وكنغطيوها كذلك بواحد البلاستيك غذائي من الفوق، كندخلوهم مجمد حتى كيجمدوا، عاد كنديروهم في
ملي كنحتاجوهم كنخرجوهم من الكونجيلاتور مباشره، كندهنوهم بواحد شويه ديال الزبده اولا واحد شويه ديال الزيت وكندخلوهم من الفرن، كيجيو زوينين ومقرمشين. اولا اللي كيبغي يقليهم فهي من الافضل ندخلوهم الفران، كيبقاو صحيين وحسن. هكذا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، وما تنساوش الا عجبتكم ما تنساونيش من التشجيعات ومن اللايكات. وشكرا لكم، نتلاقاو الفيديو القادم ان شاء الله مع وصفه جديده.